الشخير نعم يعتبر أحد علامات مرض انقطاع التنفس الانسدادي الليلي أثناء النوم. هذا المرض طبعا شائع لدى المجتمع. تقريبا آخر الدراسات تثبت أن 4% منتشر لدى النساء، تقريبا 11% لدى الرجال. من أعراضه حدوث الشخير، حدوث الشرقة أو الانقطاع التنفس أثناء النوم، الاستيقاظ في الصباح، جفاف في الفم، كثرة التبول أجلكم الله أثناء النوم، المريض يذكر أنه في الصباح يصحى غير نشيط. أيضا من أعراض المهمة اللي هو كثرة النعاس في النهار والخمول، فعادة المريض يأتي في العيادة يذكر أنه طول النهار نعسان وغير قادر على أداء مهامه اليومية. عادة من أشهر أسباب هذه الأعراض اللي هو انقطاع التنفس الانسدادي الليلي.